كتجرها كتربح فيها صافي كتبقى. ديك الحميده كتبقى خدامه. كيف ما كتشوف معايا، هذه هي الارض اللي قلت لك، هاي تبارك الله مع في النص ديالها. مبغيتش نصور الجهة الليل حيت تمك الناس. المهم يعني الارض ماشي في الوسط الارض، فهمتيني، ارض كبيرة. هاي ما شاء الله كاين شي جيران تحت الماشية عن التينية بغرضنا فرافر هما اللي وريتهم لك فوطو. الطبيعة، الزيتون، الحومه ديالي كتبقى في الجهة هذه صح ناحية الطريق. هاي الطريق طريق كبير. هايا بغيت نصور الجهة اللي تماك الناس، لكن كما كتشوف معايا الارض يعني مسطحة وكبيره. هايا نوريك الحد ديالها، الحد ديالها فين ال poteau ديال كتشوف معايا، هادي اللي تباعت، هادي الحد ديالها.